اهلا بيكم في اول حلقة من برنامج مايندز. الروم القدماء في ايامهم لما كانوا بيخرجوا يتفسحوا بالليل كانت عادة عندهم انهم يبحلقوا في السماء ويسموا النقط المضيئة المشعة اللي بتغطي سواد الليل باسامي الالهة عندهم. ومن النقط ديت كانت في نقطة كبيرة بتشع ضوء احمر دموي، ولما كانوا بيبصوا لها كانوا بيحسوا بالعظمة والقوة والرهبة، فقالوا بس النقطة دي هنسميها باسم اله الحرب بتاعنا واللي كان اسمه مارس، واللي كان الاغريق القدماء بيحبوا يدلعوه بيقولوا له يا ايريس. وحتى من عظمة الاله ده عندهم عملوا له رمز عبارة عن رمح ودرع، وده الرمز اللي بقينا بنستخدمه في عصرنا الحالي كرمز للذكور. ومن هنا بدأت حكاية مارس أو المريخ. المريخ او الكوكب الاحمر، وتسمى كده عشان سطحه اللي بيتكون من طبقه من اكسيد الحديد الاحمر، هو رابع كوكب في المجموعه الشمسيه في الترتيب بعد الارض مباشره، ويعتبر تاني اصغر كوكب في المجموعه الشمسيه بعد عطارد بلوتو. والمريخ عنده قمرين مش قمر واحد زينا، واسمهم فوبوس ودايمس، واللي ترجمتهم الحرفيه للانجليزي معناها الخوف والرعب، واللي بالمناسبه دول اسامي الحصانين اللي كانوا بيجروا عربه مارس وهو داخل المعركه، يعني اله حرب وداخل المعركه بحصانين اسمهم الخوف والرعب، ورمزه هو رمز الذكور. ده انت جاحد يا جدع. بس مش مهم، نرجع لموضوعنا. المريخ كان مصدر إلهام للبشرية على مر العصور، وفكرة إن في يوم من الأيام هنقدر نسافر له ونلمس سطحه لأول مرة زي ما عملنا على القمر كان حلم بيتبني فينا جيل ورا التاني. والمريخ ما كانش شادد انتباه علماء الفلك والوسط العلمي وبس، لا ده كمان أطلق العنان لمخيلة كتير من الكتاب والفنانين، وظهرت لنا كتب كتير بتتكلم عن أول رحلات مأهولة للمريخ وعن وجود حياة متطورة هناك، وحتى عن غزو سكان المريخ للأرض نفسها. ومن أبرز الروايات اللي اتكلمت عن كده رواية The War of the Worlds للكاتب اتش.جي. ويلز، واللي اتبنى عليها الفيلم اللي ظهر بنفس الاسم سنة 2005. وبعد كده ظهرت لنا أفلام كتير بتتكلم عن السفر للمريخ، ومن أبرزهم فيلم ذا مارشن، ومسلسلات زي المسلسل الرائع اللي عملته ناشونال جيوغرافيك سنة 2016 واللي اسمه مارس، واللي بيتكلم عن أول رحلة بشرية انطلقت للمريخ سنة 2033 واللي كان هدفها الحياة عليه. لحظة، انت قلت دلوقتي الحياة على المريخ، ومش حياة وبس، انا بتكلم عن تحويل كوكب المريخ لكوكب الارض التاني، التيرا فورمينج، اللي معناه الحرفي خلق بيئة أرضية. بقى لفظ مشهور جدا بيستخدم في وسط العلم دلوقتي، وبيستخدمه كتير من العلماء وأصحاب الأعمال والملهمين زي إيلون ماسك صاحب شركة سبيس إكس، واللي ألهم جيل كامل من الشباب فكرة الحياة على المريخ وطموحه إنه يبني أول مستعمرة بشرية على المريخ خلال 10 سنوات. بس قبل ما تسأل هي حاجة زي كده ممكنة ولا لأ، خليني أقول لك إن فكرة التيرا فورمينج عموما مش جديدة علينا. في الحقيقة اللفظ ظهر أول مرة في قصة الخيال العلمي القصيرة كوليجن أوربت سنة 1942، وكان معناها ساعتها بس تحويل بيئة غير أرضية لبيئة أرضية. بس مع الوقت المفهوم اتطور لتغيير بيئة كوكب بالكامل، وأظننا شفنا حاجة زي كده في فيلم مان اوف ستيل لما جنرال زود كان بيحاول يعمل تيرافورمينج للأرض عشان يبقى كوكب كريبتون الجديد. بس إيه المشكلة في المريخ؟ ايه لو اجرنا صاروخ فالكون 9 من سبيس اكس وشدينا على اول رحله طالعه للمريخ وعشنا هناك على طول؟ الكوكب ليه مجال مغناطيسي وليه غلاف جوي سميك وفي ميه بتجري على سطحه والدنيا هناك زي الفل ونقدر نعيش عليه بكل بساطه. بس لو كنا هناك قبل 4200 مليون سنة. هو في الحقيقة الكوكب في الوقت دوت كان صالح للحياة أكتر من دلوقتي، وكان فيه بحار ومحيطات وسحب وغلاف جوي سميك، وحتى سما المريخ ساعتها ممكن كانت إلى حد ما شبه سما الأرض. بس كل ده اتغير لأن في ال 500 مليون سنة اللي بعد كده قلب الكوكب اللي عبارة عن معادن منصهرة واللي كان مسؤول عن توليد مجال مغناطيسي أو ماجنيتوسفير للمريخ برد وتصلب تدريجيا، ومع الوقت المجال المغناطيسي بدأ يموت معاه لحد ما اختفى خالص. هو مش خالص قوي يعني، هو في مجال مغناطيسي متكون من المعادن الممغنطة على سطح المريخ بس أضعف بمراحل من المجال المغناطيسي للأرض، فيعتبر مفيش مجال مغناطيسي أصلا. وإن مفيش مجال مغناطيسي ده معناه إن مفيش حماية من الجسيمات المشحونة اللي بتيجي من الشمس واللي اسمها الرياح الشمسية أو السولار ويند، واللي بالمناسبة ده اللي بتعمل ظاهرة الشفق القطبي لما بتخبط في المجال المغناطيسي للأرض. ومشكلة الرياح الشمسية دي إنها لما بتخبط في جزيئات الغازات اللي موجودة في الغلاف الجوي بتثير الجزيئات ديت فتديها
طاقة انها تهرب من جاذبية الكوكب للفضاء الخارجي. فاللي حصل مع الوقت ان الغازات فضلت تهرب من الغلاف الجوي، والضغط الجوي فضل يقل تدريجيا لحد ما وصل دلوقتي لأقل من 1% من الضغط الجوي للأرض. ومع فقدان الغازات الدفيئة اللي معظمها ثاني أكسيد الكربون، درجة الحرارة المتوسطة للكوكب نزلت تدريجيا لحد ما وصلت دلوقتي لسالب 63 درجة مئوية. وده طبعا غير ان جاذبية الكوكب حوالي تلت جاذبية الأرض، واللي ساعد أكتر في هروب الغازات من الغلاف الجوي. وإن مفيش غازات في الغلاف الجوي ده معناه إن مفيش حماية من أشعة الشمس والإشعاعات الكونية. وكل ده معناه إنك بمجرد ما تحط رجلك على سطح المريخ فأنت هتتجمد على طول بسبب درجة حرارة منخفضة، أو هتموت بسبب الاختناق لأن مفيش أكسجين، أو هتموت بسبب غليان السوائل وتكون فقاعات جوه جسمك بسبب الضغط الجوي المنخفض. ولو كل ده مموتكش فأنت مش هتكمل شهر على بعضه على المريخ من غير ما يجيلك تسمم إشعاعي بسبب جرعة الإشعاعات العالية اللي هتتعرض لها. بدأت أفهم دلوقتي ليه القمرين سموا الخوف والرعب. ده كده ما طلعتش مشكلة، ده طلعت سلسلة مشاكل. ده كل مشكلة تحصل بيطلع بسببها 100 مشكلة جديدة. ده اما ايلون ماسك اللي مستعجل على سفرنا للمريخ ويعيش عليه هو شايف كل المشاكل ديت وعادي كده؟ ده ما طلعش ملهم، ده طلع مجنون. طبعا انت قاعد تقول دلوقتي هم الناس دول بيتكلموا بجد او عايزين يسافروا للمريخ ويعيشوا عليه فعلا؟ ده مستحيل. خليني افاجئك واقول لك ان كل مشكلة من المشاكل دي لقوا لها حل، او على الاقل فكروا في حل ليها. خلينا نمسك في المشكلة الجوهرية اللي عندنا وهي المجال المغناطيسي، لان طول ما فيش مجال مغناطيسي مستحيل تبدا اي حياه على سطح المريخ. طبعا احنا مش هنقدر نسيح قلب الكوكب عشان نرجع المجال المغناطيسي تاني، او على الاقل التكنولوجيا اللي معانا. بس ايه رايك لو قلت لك ان احنا ممكن نحجب الشمس من الاساس؟ طبعا مش قصدي ان احنا نحجبها زي ما بيحصل في كسوف الشمس مثلا، بس ممكن نحجب الرياح الشمسيه لو علقنا مغناطيس كبير في الفضاء يصدها. وكالة ناسا طلعت بفكرة إن لو علقنا مغناطيس كهربي قوي في نقطة فيها اتزان ما بين جاذبية الشمس وجاذبية المريخ اسمها لاجرانج بوينت 1 أو L1، فاحنا ممكن نولد مجال مغناطيسي مشابه للمجال المغناطيسي الطبيعي للكوكب. وطبعا لما تيجي تفكر في حاجة زي كده هتفتكر إن الجهاز ده هيكون في حجم كوكب، لكن في الحقيقة الجهاز حجمه أقل من كده بكتير. بس عشان نولد مجال مغناطيسي بحجم كوكب فاحنا هنحتاج كميات كبيرة جدا من الطاقة، وساعتها الألواح الشمسية بس مش هتكفي، ممكن نلجأ للطاقة النووية. وساعتها سكان المريخ يدعوا ربنا إن ما يحصلش تشيرنوبل تاني في المغناطيس دوت، لأنه هيكون الحاجز الوحيد اللي ما بينهم وما بين الرياح الشمسية. والفكرة ممكن تبان لبعض الناس إنها خيالية شوية، بس مع تطور التكنولوجيا السريع اللي احنا فيه فهي ممكن تتم في حدود من 10 ل 20 سنة. وحتى خلال الفترة ديت ممكن نكون اكتشفنا مصدر للطاقة أحسن من الانشطار النووي. ولو عرفنا نطبق الفكرة ديت وصدينا الرياح الشمسية بالفعل فمش هتاكل في الغلاف الجوي للمريخ تاني، والسي او 2 أو ثاني أكسيد الكربون اللي بيطلع من سطح المريخ والبراكين اللي عليه هيفضل يتراكم في الجو ويحصل احتباس حراري، وبالتالي درجة حرارة الكوكب هتزيد تدريجيا لحد ما تبقى حوالي 4 درجات مئوية، وده اللي هيكفي إنه يسيح ثاني أكسيد الكربون المتجمد في القطب الشمالي فيزود نسبة الغاز في الجو أكتر، فيزود الاحتباس الحراري أكتر لحد ما درجة الحرارة تبقى كافية إنها تسيح الجبال الجليدية اللي موجودة في القطب الشمالي اللي شايلة جواها تقريبا سبع المية اللي كانت موجودة قبل كده على المريخ. وهنبدأ نشوف أول بحار وبرك مية وسحب بتتكون على سطح المريخ، والعملية ممكن تتسرع أكتر لو بنينا مرايات عملاقة في مدار الكوكب بحيث إنها تعكس أشعة الشمس على الجبال الجليدية. ومع الوقت الغازات هترجع تاني للغلاف الجوي والضغط الجوي هيزيد بنسبة معقولة، بس الأهم من كل ده إنه مش هيقل تاني بسبب الرياح الشمسية. وكان في شوية أفكار مجنونة زي إن نفجر سطح المريخ بصواريخ نووية أو نوجه نيازك ناحية المريخ بصواريخ دفع، بس طبعا أفكار زي دي خطيرة، وخصوصا إن إحنا بنتعامل مع بيئة مجهولة زي المريخ. وزي ما قلنا من شويه المريخ في فتره من الفترات كان صالح للحياه، وممكن تكون اتطورت هناك حياه في الفتره ديت وتكون لسه موجوده لحد دلوقتي، واحنا نسبب في تدميرها من قبل ما نكتشفها حتى. وبكده نبقى حلينا مشكله حمايه الكوكب والضغط الجوي، وبقى عندنا الماده الخام للحياه وهي الميه، وكده يكون ناقص الحياه نفسها.
انت تقدر تعيش ايام من غير اكل واسابيع من غير ميه، بس ما تقدرش تعيش دقيقتين على بعضهم من غير هواء. وحتى لو الضغط الجوي اتظبط ومفيش خطر من الاشعاعات، فانت برضه ما تقدرش تخلع جهاز التنفس بتاعك وانت ماشي على سطح المريخ. وده طبعا لان مفيش اكسجين على سطح المريخ. هو مفيش اكسجين قوي يعني، هو موجود بس بنسبه 174 من 1000% من غلاف الجو للمريخ، اللي هو اساسا اقل من 1% من غلاف الجو للارض. وغير كده كمان ان اغلب الاكسجين هيكون متعلق في الطبقات العليا من الغلاف الجوي بسبب الضغط الجوي والجاذبيه المنخفضين للكوكب. فاختصرت على نفسي وقلت لك ان مفيش اكسجين اصلا. بس من ناحيه تانية حوالي 95% من الغلاف الجوي عباره عن ثاني اكسيد الكربون، وده الوقود اللازم للنباتات عشان تبدا عمليه البناء الضوئي وتنتج الاكسجين اللازم لينا. طب ما الدنيا حلوه اهو، امال ايه اللي مانعنا بقى؟ المشكله ان التربه اللي المفروض يزرع عليها نباتات لازم تحتوي على نيتروجين، واصلا النيتروجين اللي موجود في المريخ مش موجود في التربه كمان، لا ده موجود في الغلاف الجوي في صوره غاز، وبيكون حوالي 2.6% من الغلاف الجوي. بس قبل ما نكمل خليني احكي لك حكايه صغيره. من حوالي 2700 مليون سنة على كوكب الأرض، من قبل ما تظهر أشكال حياة متعددة الخلايا، سلالات البكتيريا الأولية اتطورت لحد ما ظهرت أول سلالة بكتيريا تقدر تعمل بناء ضوئي في تاريخ الأرض، وكان اسم البكتيريا دي البكتيريا الزرقاء أو السيانوبكتيريا، وبتكون مستعمرات على شكل طحالب غالبا. إيه ده؟ يعني قبل كده ما كانش فيه نباتات أو أي ذرة أكسجين واحدة على كوكب الأرض كله؟ أيوه، اي كائنات حيه قبل كده كانت بتعتمد على ثاني اكسيد الكربون كمصدر للطاقه ليها، لدرجه ان الاكسجين لما ظهر كان سام للكائنات دي. وكمان علماء كتير بيعتقدوا ان الجريت اوكسيديشن ايفنت، اللي هو الوقت اللي اتضخمت فيه نسبه الاكسجين بسرعه واللي كان من حوالي 2400 مليون سنه، كان السبب الرئيسي فيه هو السيانوبكتيريا، واللي ورثت سر البناء الضوئي بعد كده لاول نباتات خضراء في التاريخ، واللي كملت المشوار من بعدها. يعني من غير السيانوبكتيريا دي ما كانش هيبقى فيه اكسجين موجود في الجو دلوقتي، وما كنتش هتكون موجود من الاساس. نرجع للمريخ تاني بقى. السيانوبكتيريا فيها خاصية مميزة جدا، وهي تثبيت النيتروجين أو النيتروجين فيكسيشن، بمعنى إنها تقدر تحول النيتروجين الجوي لصورة ممكن تستخدم في التربة زي النيترات أو الأمونيا عشان تستخدمها، وممكن تبني تربة خصبة للنباتات والأشجار بعد كده. والميزة فيها عن كده كمان إنها تقدر تستحمل الظروف الصعبة للمريخ، من انخفاض الحرارة والضغط الجوي لحد كمية الإشعاع العالية على سطحه. وكل ده يرجع لمركبات اسمها الإكزو بوليساكرايدز، اللي بتمنع تكون كريستالات التلج جوه الخلية في درجات حرارة منخفضة، واللي بتساعد في إصلاح أي ضرر حصلت في الخلية، واللي ممكن يكون سببه التعرض المستمر للإشعاعات العالية. إيه ده؟ طب ما السيانوبكتيريا طلعت حلوه قوي اهو، ممكن نبدا بيها جريت اوكسيديشن ايفنت تاني على سطح المريخ، ونبدا حياه جديده على كوكب جديد. المشكله ان زي ما قلنا قبل كده نسبه النيتروجين في الغلاف الجوي قليله، وبافتراض ان البكتيريا ثبتت كل النيتروجين في التربه، فبرضه نسبه الاكسجين اللي هتنتج لنا عن استهلاك شويه النيتروجين دولت مش هتكفي تنفس البشر حتى. ويا عم حتى بافتراض ان في اكسجين ونيتروجين كافيين، فانت برضه مش هتعرف تتنفس، وده لان ذرات غبار المريخ دقيقه وصغيره جدا، ومجرد ما تدخل الرئه هتسبب لك مشاكل كبيره. وانت فاكر ان حتى لو في نيتروجين كافي في التربه فانت هتقدر تزرع نباتات هناك؟ كان غيرك اشطر. مبدئيا كده التربه فيها ماده اسمها بيركلوريت، ودي ماده سامه، وبمجرد ان لما تدخل الجسم بتمنع امتصاص اليود من الغده الدرقيه، وبتتسبب في مرض اسمه الهايبوثايروديزم اللي ليه اثار خطيره جدا على الجسم. هايبوثايروديزم وجسم، حلو الرايم ده. وتاني حاجه العواصف المريخيه اللي بتستمر لفتره طويله، ممكن توصل لحد 6 شهور، وبتغطي الكوكب بالكامل، فتمنع اشعه الشمس عن النباتات لفتره طويله وتتسبب في موتها. فلحد ما نعرف اكتر عن العواصف المريخيه وعن محتوى النيتروجين في المريخ، وعن طريقه نشيل بيها البركلوريت من التربه، فاحنا بصراحه ما نقدرش نحدد هنعمل ايه بالظبط في المشكله دي. بس بافتراض ان حلينا كل المشاكل اللي فاتت دي، فهتتبقى لنا مشكله كبيره صعبه نتغلب عليها، وهي الجاذبيه. جاذبيه المريخ بتساوي تقريبا ثلث جاذبيه الارض، وده معناه ان لو وزنك 90 كيلو على الارض فهيبقى 30 كيلو على المريخ، واظن ده اللي اتقال عليه حرفيا تخسيس من غير دايت. بس للاسف هكسر فرحتك بوزنك اللي نزل، وهقول لك ان في مخاطر من انخفاض الجاذبيه على الجسم البشري. في شهر مارس سنه 2016 سكوت كيلي طلع محطه الفضاء الدوليه وقعد فيها 340 يوم كاملين، وده رقم القياسي لاطول مده حد قضاها في الفضاء لوحده. وكان الهدف من الرحله دي دراسه تاثير انعدام الجاذبيه على جسم الانسان على المدى البعيد، زي فقدان كتله العظم والعضلات، وانخفاض ضغط الدم، وضعف عضله القلب، واعاده توزيع السوائل في الجسم، واللي بتسبب في انتفاخ الوجه وتجمع السوائل على العين، واللي هيخلي الرؤيه مش واضحه ولسه خافيه اعظم. بس معظم الاثار دي اتعالج منها اول ما نزل الارض تاني، وبعد
سنتين رجع زي ما كان، بس لسه برضه تحت الدراسة عشان لو في آثار هتظهر عليه بعد كده. بس طبعا بما إن في جاذبية على المريخ فتأثيرها هيكون أقل من انعدام الجاذبية خالص. بس إحنا هنا مش بنتكلم عن سنة ولا 2، إحنا هنا بنتكلم عن العيشة على المريخ على طول بدون رجعة للأرض. وإحنا بصراحة ما عندناش أي فكرة إيه اللي ممكن تعمله الجاذبية المنخفضة على المدى البعيد جدا، وبرضه ما عندناش حل للمشكلة دي، لأن جاذبية الكوكب مربوطة بكتلته، وكتلة المريخ أقل من كتلة الأرض ب10 مرات. بس هو ما عندناش حل قوي يعني. هو في بعض الافكار ان نبني مدن بتلف حوالين مركز معين فتخلق جاذبيه اصطناعيه عن طريق قوه الطرد المركزي، بس ده موضوع كبير وخيالي شويه، ممكن اتكلم عنه في فيديو لوحده لو حابين. مما لا شك فيه ان التحديات اللي هتواجهنا كتير، وده اللي عرفناه بمجرد ارسال مركبات واقمار صناعيه هناك، بس ما نعرفش بشكل كامل ايه اللي ممكن نواجهه بمجرد ما نحط رجلينا على الكوكب الاحمر. الاستكشاف والسفر للمجهول كانوا دايما جزء مننا كبشر وبيجروا في دمنا، وقدرتنا على التكيف مع الظروف المختلفه في اي بيئه جديده ادتنا الشجاعه ان ندخل في المجهول اكتر واكتر. ولولا تضحيات كتير من المستكشفين ما كناش وصلنا للتقدم اللي احنا فيه دلوقتي. حتى اقصى بيئه ما تسمحش للحياه على الارض في انتاركتيكا في القطب الجنوبي قدرنا نبني فيها مستعمرات وخليناها مكان نقدر نقول عليه بيت رغم الظروف الصعبه اللي فيه. بس المريخ، احنا مش افورنا شويه في حب الاستكشاف؟ المريخ بعيد عننا بحوالي 56 مليون كيلومتر، وده لما يكون مداره اقرب حاجه لمدار الارض، واللي بيحصل كل سنتين. وده معناه ان لو حصلت اي مشكله في مستعمره المريخ فلازم يستنوا سنتين بحالهم عشان يقدروا يبعتوا لهم مركبه فضائيه تانية تقدر تساعدهم. وده ناهيك عن الرحله نفسها اللي باسرع صواريخ عندنا ممكن تاخد من 6 ل 9 شهور كحد ادنى، واللي في حد ذاته يعتبر خطر على حياه الركاب عشان هيتعرضوا لكميه اشعاع 100 ضعف كميه الاشعاع اللي بيتعرضوا لها على الارض. يعني اول رائد فضائي يحط رجله على المريخ يتفاجئ في نفس اليوم ان جاله سرطان ويكون احلى يوم في حياته، وهو برضه اسوأ يوم، ده ان ما جالوش في الرحله يعني. ولو الرحلة عدت من غير أي مشاكل وبدأوا يبنوا أول مستعمرة على المريخ، فلسه في مشكلة الإشعاعات الكونية اللي حلهم الوحيد في الحالة دي إنهم يبنوا في كهوف تحت الأرض أو يغطوا مستعمراتهم بطبقة سميكة من الصخور والتربة المريخية. وكل ده متكلمناش عن العامل النفسي للبشر اللي هيعيشوا هناك أصلا. هيكونوا نفس الناس في وش بعض كل يوم في مسكن صناعي في كهف تحت الأرض في كوكب هم الوحيدين بس اللي عايشين فيه، واللي بيفصلهم عن الموت بعض السنتيمترات من العوازل. ولو حصلت أي مشكلة بسيطة بس في المسكن فهي كفيلة إنها تقضي عليهم كلهم. مجرد تخيل نفسي بس في منظر زي ده بيرعبني. أمال هم يعملوا إيه؟ وهنا لازم نقف ونسأل نفسنا، هو احنا لازم نروح للمريخ أو لأي كوكب تاني؟ اللي خلى كل الأبحاث العلمية ووسائل الإعلام إنها تركز على العيش على كوكب تاني هو إن الأرض في المستقبل القريب مش هتكون صالحة للحياة، وده بسبب مشاكل كتير أهمها الاحتباس الحراري اللي زود متوسط درجات الحرارة بشكل مرعب في الكام عقد اللي فات، واللي لو استمر لكام سنة قدام بعد كده فبيئة الأرض مش هتكون صالحة للحياة لينا. إحنا بنعمل تيرافورمينج لكوكبنا دلوقتي بس في الاتجاه الغلط. فأظن من المنطقي إن أنسب خيار لينا هيكون الهروب لكوكب تاني للحفاظ علينا كجنس بشري من الانقراض ونعيش على عدة كواكب بدل كوكب واحد. وده الهدف البعيد اللي إيلون ماسك بيحارب عشان يوصله، وبيخطط إنه يبعت أول رحلة بشرية للمريخ سنة 2024. إحنا لازم نروح للمريخ، بس مش عشان نعيش هناك دلوقتي، لا، عشان ندرس الكوكب أكتر ونعرف إيه المشاكل اللي ممكن تواجهنا ومكناش نعرف عنها حاجة. ومين عارف، ممكن في مرة من المرات واحنا بنحفر في أرض المريخ نلاقي أثر للحياة عليه ويكون أعظم اكتشاف في تاريخ البشرية. ومحدش عارف الحقيقة عملية التيرافورمينج ممكن تاخد وقت قد إيه، ممكن في خلال 10 سنين، ممكن في خلال 100 سنة، ممكن في خلال 1000 سنة. ممكن تقدر تشهد استعمار المريخ في فترة حياتك وممكن ما تلحقش وعيالك أو أحفادك هم اللي يشهدوه، أو ممكن ما يحصلش خالص من الأساس. ده أنت جاي تهرج بقى. الموضوع صعب، بس اللي انا واثق فيه اننا لو اتحدنا كبشر ونسينا كل الخلافات اللي ما بيننا وبقى عندنا هدف واحد مشترك، فاحنا نقدر نعمل اي حاجة كنا فاكرينها مستحيلة قبل كده. وكالعادة خليك فضولي وشكرا.